شلون؟ اقسم بالله مكفر حاله، اقسم بالله مكفر حاله. بس عندي عندي عندي. ليه ليه ليه؟ في واحد فوقك، فوقك بالضبط. انت. ما شفت اللقطة، مسكر على حالي أرضية وهرم فوقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم أصدقائي؟ رجعنا في فيديو جديد، حلقة جديدة عن Fortnite ال Battle Royale. بهذا الفيديو رح نلعب gameplay تبع المتفجرات. كان ال game كتير خرافي، كان ال gameplay جدا حلو. طبعا هدول الثلاثة انا نقيتهم افضل gameplay، لانه في كان عندي مشكلة عم بتصير كل مرة، بس بيكون الدقة منخفضة او بيكون الصوت فيه مشكلة. الحمد لله هدول ثلاثة فيديوهات افضل شيء نقيت لكم اياهم وحبيت اشارككم فيكم اشارككم فيها. طبعا لا تنسى تحط ال like والاشتراك، تستنانا كل يوم فيديو جديد حلقة جديدة، وبالاضافة code ال shop ال S 70 لا تنسى انك ما تستخدمه. واخيرا link ال server Discord موجود صندوق الوصف، ممكن تدخل عليه وتشاركني برأيك وافكارك، وتدخل على ال Discord ممكن نحكي مع بعض، نسوي تفاعليات، او ممكن العب معكم. اي حدا بده يحب مثلا بيلعب معي بينزل على حسابي على ال Discord، ممكن احكي معه ونضيف بعض ونحكي على نلعب مع بعض بال Fortnite بال Battle Royale بشكل رسمي وبشكل مباشر. ورابط صفحتي على الفيسبوك موجود بس في صندوق الوصف، ممكن تدخل عليها وتشيك عليها وتعمل لي متابعة اذا تحب. طبعا لانه في انا بعمل بشكل يومي وبث عليها مباشر من الساعة 9 بالمساء للساعة 3 الصبح، بعمل عليها البث دائما يكون موجود، انا موجود عليها بث مباشر. اذا بتحب تشاهدني بالبث المباشر، يعني هن الفيديوهات اساسا هدول ماخوذات من البث المباشر، انا مو شيء ببثهم وبعمل لكم اياها فيديوهات وبنتجها وبس. ومشاهدة ممتعة لنهاية ال game. لا تنسى تحط ال like، اهم شيء انه هذا الشيء بيدعمني وبخليه بيرتفع تقييم القناة اكثر. شكرا لكم. في واحد تحتنا هون. واحد 115. 115. مات مات مات. big shield قرب. ايه في مني. قيمني حالك. اخر team في واحد متنوك. انا شو انا شفته انا شفته انا كان عندي 150. الله شلون؟ سيب بس بالله عليك، بالله تعال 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 هيني، تعال تعال كفر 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 علي. بعد يا وسخ، اقسم بالله هو خرا وقف قدامي بالسيارة. شكله عن ابونا عن دمج حاله كمان، هو كان مدمج. جا واحد. قتل حاله قتل حاله قتل حاله الغبي. حاول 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 تبني تاخذ عليه شوية هاي وتضربه، بس انه درجة تطلع. بيضربك بيجيبك بيعرف وين عم تمشي. يعني تخمينا عشان يعرف، عشان بيجي تاني. يا حبيبي يا حبيبي، هذا مو انت، اتفرج على واحد تاني يعني. ارمي RPG ازرق. okay خلينا نفيدوك مرة. وين مكانك هلا؟ صورة كان دمه اقل هيك مات وانت ما متت. انا RPG دمجتك بعد اتوقع. يطلع تسجيل صوتي هو حيطه حيطلع برنامج شو اعتقد. اي نعم برنامج هيك نزلته knock. انا ما كان بدي ودي اكلك بس يعني 1 2 3 4 2. لا تقول بالواحد الحرام عندي. قتل حاله خلاص. بس ما بينا ما هيك؟ اتوقع ان كلهم مؤبينا. ضربوني ضربوني من وين؟ وين كيف كشيت والله سحبنا الشربتات تعطيك مني. كب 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 كب. وين ال big shield؟ سحبنا شربات. والله خليكم تشبعوا قوة RPG يا ولد الكلب، شلون خربت. دمجوني على شكله دمج واحد منه. جبت واحد 100. انا كان جبت واحد 100. وال zone عنا. إيه، قنابل قنابل. خلاص ما عاد يقدروا يطلعوا. عشرة اسلحتكم اموركم زبطوها. بس عشك سلاحين وضربهم سوا. في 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 صوت جايك، في صوت جايك. شايفه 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 شايفه. بس خليني اخذ ال big shield وارجع. ال zone zone عنا، zone عنا. خلوني من غبائي. مات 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 مات. بعيدك منه، اتركه تعجلني والله شايلني. واحد knock. ضل اثنين. ضل واحد. ضل واحد، اي واحد واحد ضل. هذا واحد بنصهم. لكن انت اربع ما لكن لا ما راح اعبطه انا. راح اعبطه. هذا شلون شايلني بس بيعرفيني. لك غلط سيبك مني يا مجنون. عيشني عيشني. ولك عيشني يا مجنون. غبي. عم هي شكله. غالبا هو عم هيل، عم هيل محل ما بشلك صح، مضروب عليه. تحت تحت. ما عندي mats مشكلة. يا محل ما مت خذ في mats على يسارك هنيك محل كرتي ما متت انا. انا مشان اخذ ال big shield رحت متت. انا حاط له تراب فينا. خلص على الارض. GG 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 GG. افجر راس ابوك افجر. انت مش حرص مني؟ مات 100. قديش يموت هذا الدولة؟ مات واخيرا. هذا فينا دخل، رجع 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 شو اسمه ال team من ورا، ال team من ورا هذا فينا. هذا جبته 100 نزلني knock يلعن ابو بناية. خلطوه بني. طب هذا ليه ما بتضربه؟ لكن بدي كسر البناية، همي اني اكسر البناية وانزل لفوق، ايش بدي هذا؟ مبراغه بس قتلني من الحرام. إيه هو قتلك؟ هذاك كان قدرت تنفذ منه بعيد عنك. طب انا شو؟ خذ ال medkit لك، خذ ال medkit احسن لك من سمكة. لك انا بس ضربوه. قرب على ال zone يا حسين، فك ال zone، فك فك. بدك خليني بس اول شيء اتحرك. دمجك. الله يعين، شكرا. ايش اسوي؟ يضل يضربك اذا ما طلعت عليهم high ground، يا روح يا ما تخبى بشي مكان. يا ذاك قدامك، شفت تضربه على البناية خالص. شفته شفته شفته. استرجل يا حسين و please. ضرب عليه. حلوة. هدول قدامك اثنيناتهم. ايوه بعشك شفتهم. الامل الوحيد. ضربوا ضربوا على الحيط هذاك. ايوه حلو، انزل ضل واحد. heal heal اذا تقدر heal. خليه يقومه، خليه يقومه، اتركه اتركه حسين، heal انت مت. هذاك 10 ثواني وهذا 10 ثواني، هاي نفس الشيء. شايف هنيك في فراغ، ضرب فيه الفراغ. عند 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 الكرت، عند الكرت. كرت ايش عندك؟ ضلوا اثنين عليك. عبي اسلحتك وخليك عم تخلط فيهم. قتل واحد، قتل حاله، ضل واحد. يي GG. GG. بارك الله فيك يا حسين. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.